ايه اللي حصل؟ شيرين فين؟ انت ايه اللي جابك هنا؟ جاي تتاكد انك خلصت عليها؟ هند ايه في ايه بقى؟ عايز منها ايه تاني؟ بس يا هند احنا في مستشفى على فكره. عارف لو جرالها حاجه يا نبيل والله العظيم ما هرحمك. انا مش هرد عليكي احتراما لجوزك بس. نبيل لو سمحت امشي لو سمحت دلوقتي. ايه يا نجوى الكلام الفارغ ده؟ امشي فين؟ يا سلام جاي تعمل فيها شهم دلوقتي. انا عارفه حركاتك الواطيه دي. عايز تحنن قلبها، قلبها اللي انت كسرته 100 حتة. خلاص يا هند، وقف كلام، ده مش مكانه خالص. ممكن تقعدي؟ مش هقعد. مين اللي قاله يجي؟ انت اللي قلتي له؟ لا انا. لما انت يا نجوى ما رديتيش اضطريت اكلم نبيل عشان اساله المستشفى فين، لقيته مش عارف فاضطريت اقول له. وازاي عارف بقى ان احنا في المستشفى دي بالذات؟ ايه يا هند بس، ما هي دي نفس المستشفى اللي هي عملت فيها القسطره، طبيعي يعني ان هو يجي على هنا. وبعدين اللي حصل حصل بقى خلاص. نبيل عايزك تعالى. اوعى يا حازم. تعالى بس عايزك تعالى بس تعالى.